الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله. قبل ما تحجوا ردوا المظالم لأصحابها. ليه يا دكتورة مش الحج بيغفر كل الذنوب؟ طبعا إلا المظالم. تخيلوا الآية وجمال الآية، ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا. يعني عندي حاجتين، ذنوب وسيئات. الذنوب دي اللي بيننا وبين ربنا سبحانه وتعالى يغفرها بفضله وكرمه ومنه علينا. أما السيئات دي مظالم العباد. أرجوكم اللي واخد حاجة من حد يرجعها، اللي واقع في عرض حد يستسمحه قبل ما يطلع، اللي معاه حاجات ومش عايز يديها لحد علشان بيأدبه بيذله بيعمل فيه أي حاجة قبل ما يسافر الحج. أرجوكم رجعوا الحقوق لأصحابها، لأنه هنرجع. ربنا غفر لنا ذنوبنا اللي بيننا وبينه، لكن حقوق العباد مش هتتغفر. تصدقوا إن هنرجع بالصفحة مش بيضة، مش نقية، مش زي ما قلنا قبل كده نقطة ومن أول السطر. هيبقى فيها كلام كتير مكتوب، هيبقى فيها حقوق عباد. فأرجوكم مدام نويتوا إن انتوا تحجوا رجعوا الحقوق لأصحابها وردوا المظالم عشان نبقى نقطة ومن أول السطر.